مباراة اليوم مباراة ممثل الوطن، مباراة نادي الشرطة العراقي والوصل الإماراتي، دوري أبطال آسيا للنخبة. طبعا شباب هاي المباراة مهمة على ملعب كربلاء الدولي. اخوان المباراة الساعة 7 ضبط بتوقيت العراق، 7 من الليل تنطلق هاي المباراة. شباب المباراة مهمة ومصيرية. طبعا نادي الشرطة عنده خسارتين وعنده تعادلات 2، يعني ضروري يفوز بهاي المباراة. لا سامح الله اذا خسر بهاي المباراة يعني ايس ما راح ينافس على بطاقة التأهل، فضروري يفوزون بهاي المباراة حتى ينافسون على بطاقة التأهل شباب. واخوان ادري بيكم انتم ما عندكم مشفر ومحتارين شلون راح تشوفون هاي المباراة، القنوات الناقلة كلها مشفرة. فاخوان جبت لك طريقة مجانية وكل سهلة، اريد من عندك حط لنا like ومتابعة وحركة ال explore حتى انت تستفاد وصديقك هماتين يستفاد. فشباب هذا حساب الانستغرام اسمه عباس مهند، هذا ال user تكتبونه بالبحث مال الانستغرام يطلع حسابي. باوع هاي الرابط اللي بالدائرية الحمراء، شوفه مأشر لك عليه. من تدخل بحساب الانستغرام تلقى رابط مشاهدة المباراة بال bio. طريقة مجانية وكل سهلة وشغال على كل الأجهزة، أي جهاز شغال عليه. فتلقى بثوث مباشرة للمباراة وشاهدها بحساب الانستغرام، الرابط بال bio.